اهلا وسهلا ومرحبا، يصبحكم بالربح والعافية ان شاء الله. يا ترويناه ماهوش هنا، راه راح ايه الاخرى ذاك نعيطوك. كاين هذه يا شيخ، اروح تبعني، اروح لي هنا نصوروها. افتح ال capot شوف، الله يفتح عليك حبيبي. collection يا ابني جاي من البليده ذي، ربي يحفظكم يا ناس بليده. يا ال peinture فيها ولا ما فيهاش؟ ما فيهاش ال peinture. لكم سبيقه ما فيهاش. شحال راه ماشي يا شيخ؟ 288. 288. اروح اعطيني numéro ك، اروح باهي يعيطوا لك، اروح. سكره صالو تاعها زين داخله، بس تقول حسب ايه plaque police جديدة، garniture الزقايه كاع فيها glace فيها؟ لا ما فيهاش، ما فيهاش glace. فيها اروح شوف l'arrière glace عزينة تاعها ما فيهاش بريسه. شابه شابه مش طالع يا ابني، قال لك شابه يا ابني تاع البليده يا ابني. عيد شنو اللي داير ال roue de secours تاع la maison تاع الدار. cartable تاع الامام هذاك ما فيه سوارده؟ فيه. ايروا علي. شحال numéro ك؟ شحال numéro ك؟ ايه صباح الربح اخوي. شحال numéro ك؟ 0696 06 96 41 41 21 21 00 00. عيطوا له في النهار برك، عيطوا له في النهار من 6 ل 6. ربي يحفظكم ان شاء الله تلقاوها زينة. اي بدلوا وتبيع ديرهم كاع. اي خلاص قال لك نديرهم صح. لاكسو 16 مين جاي هذا؟ من ايه تبعنا هذه اكسو تاعنا يا مختار. هذا عندك numéro ها؟ عاد قادر. وش فيها سبيقه شيخ؟ ما فيهاش. ورا ايه ما تصوروا ورا ال raccord. اسمعوا اسمعوا راه يوريك ال raccord. هذا راه يوريكم فيه كاش. ايه الله يبارك. قال لك série تاع ارود la suspension moteur boîte. افتح ال capot، افتح ال capot ودانا نطلعوا الاخر. ماشي 211، ماشي 211. ايه شوف l'arrière تاعهم وبعدين نعاودوا نروح لها. 2012 اكسو 2012 ازهي زوالي. تاع من هذه ونشوف المحرك فيه الغاز. ما فيهاش الغاز. numéro هازين الزقايق كاع فيها كلش يمشي. قادق هنا زينيه ثابت لاباس بها. قول لي رقمك. شوف 0 66 66 22 22 53 53 50 50. عيطوا له في النهار ربي يحفظكم ان شاء الله. اروح تاعنا هذه تاعنا هذه. شحال سومتها؟ عطاونا 80 بيعوا 90 طالبين 90. عطاكم 80 وبيعوا 90. اي طالبين 90. ما هو اعلم. اي الله يجيب الخير ان شاء الله. واش راه فيها la toute la base شنو هي؟ ما فيهاش الغاز برك. 616 راها. تاع من هي؟ المهم ربي يحفظكم ان شاء الله. كاينه هذه ثاني شحال قلتي؟ ايه انت قلت لي صحيح. هي ربي صحيح. تاع من ذي؟ الموتور واش راه يقول؟ قال لكم ال moteur Aveo carbu. اروح افتح لي capot، افتح لي capot. بصح كون حكيتها من تاع الاخر تاع ايه يا خيرك يا ربي، يا خيرك يا ربي. شتي انا النقايل هذوك نشوفهم على بالك نزهه جديد كاع ما نفرحلوش. هاي جديد يجيه مولاه، بصح هذا يجيك واحد زوالي. شوف القرعة تاع الغاز، افتح له جديدة يا ربي يحفظه ان شاء الله. الموتور زين ولا صالو زين ولا صندوق كلب من برا شوية شهبه. لا بها السمش الاول peinture حبيبي، peinture وماستر. فيها السمش افتح له من داخل حرس زينين. شاهي نلقى وجه زين نصوره ما لقيتش. شحال سموتها؟ شحال سموتها؟ شحال سموتها؟ شوف كاش ما يليق بك نبدلها. راه شايف راه معليش لك ما لاق بك نعطيك ولا غنعطيك خويا. خصك شوية دراهم ثاني كرديرك. معليش معليش كفاح الخير برك سهلة حبيبي. وراه 505 هذيك 28 ونساعدوك فيها. والسومه واش عطاكم المختار؟ راهو سقسي المختار. واش عطاوك؟ واش عطاوك يا خويا؟ المختار هضر مع الراجل هذا هضر معاك. 25 هاي صح صح. ورا الحية الاخرى اللي نصورها الاكسبريس. الاكسبريس سي فيهم مساعدة في الفصل. ايه كاين هذه كليو 3. شحال يا شيخ مختار هذه؟ وصبحتوا. 58. 58. البيع ب 58. لا طاول. البيع يا شيخ، الشيخ مش عطاولك. البيع ب 58، ربي يحفظك ان شاء الله. ايه الكيو هذه. كيو لا توت براد يمشي. الخرد فوق بعضها ما فهمناش كاع من نصوروا يا شيخ. 307 هاي وين؟ 307 ب 55. 2003 55 موتور جديد 2 لتر زينة لاباس به. ربي يحفظكم ان شاء الله. هاي الاجناس هنا كاع زينة، ربي يحفظكم. السلام عليكم.